La suite de l'exercice est la partie المهمة. قال لك montrer que f de x est la somme de l'infini est continue sur i l'intervalle 0 au moins 1. Donc غادي نستعملوا le théorème خاص تكون عندنا la continuité plus la convergence uniforme surtout compacte appartient à l'intervalle هذا 0 au moins 1 parce que هنايا ما عنديش انا la convergence uniforme على l'intervalle كله. On les x ln de n sont continus pour tout n supérieur à 2, montrons la convergence uniforme. Uniformément sur tout intervalle, tout compact K هنايا كناخدو انكليو في واحد الانترفال ا بي ولا ايكال ماشي مشكل. هنايا باش نبين بان لا سيري كونفيرج يونيفورممون غادي نبينها كونفيرج نورمالمون et on sait que la convergence normale implique la convergence uniforme. La convergence normale كتجينا سهل باش نبينوها دابا جوست راه ماشي شي حاجه و la convergence normale باش كنبينوها راه سامبل كنماجوريو لا سيري كتكون عندنا لا سيري هكا يو ان دو اكس كنماجوريوها بواحد لا سيري ا ان تيل كو سيغما ديال ا ان كونفيرج. الا ماجوريناها بواحد لو تيرم ديال واحد لا سيري اللي كتكونفيرجي راه كنقولوا هاد لا سيري هادي converge normalement et par conséquent on peut conclure que la série converge uniformément. L'intérêt ديال هاد la convergence normale هو هاد l'implication هادي عوض من نبينو uniformément convergente كنبينوها نورمالمون وكتسهل علينا و نورمال امبليك يونيفورم. عندنا x ln de n x appartient à b soit x appartient au compact ديالنا k عندنا x appartient à k donc x inférieur à b ln de n وهاد لا سيري هادي راه كتكونفيرجي عندنا سيغما ديال بي ln de n est convergente. Et d'après la première question, وقتاش هاد لا سيري كتكونفيرجي هادي؟ ملي تيكون x appartient لزيرو لهاد الانترفال هذا وهنايا عندنا هاد ا بي راه وسط هاد الانترفال هذا يعني بي راه انفيريور ل او موان 1 car b appartient de 0 au moins 1. Et par conséquent, alors, sigma x ln de n converge normalement. Et par conséquent, sigma x ln n converge uniformément sur tout compact AB de 0 au moins 1. On a la continuité ou la convergence uniforme et par conséquent, on peut conclure que f de x est continu. D'après le théorème de la continuité de la série, f de x est continu. D'abord, nous voyons la dérivabilité. L'objectif de la deuxième partie هو نديريفيو هاد لا سيري هادي pardon هاد ليميت x ln de n. المهم نكتبها على الشكل ديالها هادي exponentielle ln de n ln de x. هنايا لوبجيكتيف ديالنا هو نديريفيو هادي ونقولوا بان هادي راه هي ايكال خاصنا ندخلوا لا ديريفيف هادي ايكال هادي وباش نديروا هاد لوبيراسيون هادي خاص يكونوا عندنا 3 كونديسيون
خاص هادي تكون ديريفابل و سي تو طافي نورمال لان هنايا راه كنديريفي راه خاص تكون ديريفابل. هاد الكونديسيون ما عندنا خاصكش تنساها. عاوتاني هاد لا سيري سيغما اكس ال ان دو ان خاصها تكون كتكونفيرجي سامبلومون. وهاد لا سيري هادي لا سيري ماشي ليميت لا سيري ديال لا ديريفي خاصها تكون كتكونفيرجي يونيفورمومون. هادشي هو اللي نبينو في هاد البارتي هادي. نكملو اف دو اكس هي سيغما اكس ال ان دو ان عندي اكس ال ان دو ان اكسبونونسيال. هنايا غير نديريفي وصافي ما ندير شي حاجه. المهم هذا هو لو تيرم جينيرال ديال لا سيري ديريفي. عندنا اكس ال ان اي ديريفابل sur tout intervalle 0 1 sur E. عندنا لا سيري هادي converge simplement المهم هاد لي كونديسيون راه عندنا واجدين ماشي مهمين مي ما فيها باس تعاودو تكتبوهم. المهم عندنا هو نبينو لا كونفيرجونس نورمال ديال لا ديريفي مونطرون باردون لا كونفيرجونس يونيفورم. مي حنايا نبينو لا كونفيرجونس نورمال مونطرون كو لا سيري n de l'infini ديال ln de n على x n ln de x converge uniformément sur tout intervalle, surtout compact, AB, inclus dans 0. نبينو بأن هذه الكونديسيون الثالثة كتكونفيرجي يونيفورمومون sur tout intervalle AB من 0 au moins 1. باش نبينو لا كونفيرجونس يونيفورم غادي نبينو لا كونفيرجونس نورمال. عندنا غادي نماجوريو هادي بواحد لو تيرم ديال واحد لا سيري اللي كتكونفيرجي باش نقولو بانها كتكونفيرجي نورمالمون. عندي x supérieur à a 1 sur x غادي نماجوريها n ln de p وهادي راه هي 1 sur a moins 1 n moins np. وهادي راه لا سيري ديال بيرترون. عندنا لا سيري ديال بيرترون كتكتب على هذا الشكل هذا بيرترون ولا بيرتران. هادي وقتاش كتكونفيرجي كونفيرج عندنا جوج حالات. الا كان الفا سوبيريور ا 1 وفي الحاله الا كان الفا سوبيريور ا 1 خاص يكون بيتا سوبيريور ستريكت ا 1. هنايا وقتاش هادي غتكونفيرجي خاص موان ان بي خاص تكون سوبيريور ا 1. هادي كونفيرج si moins ln de p est supérieur à 1, c'est-à-dire ln de p inférieur à moins 1, p inférieur à moins 1 sur e. وهنايا راه عندنا هادي فيريفي لان هاد الكونديسيون هادي راه فيريفي لان هنايا بي راه عندنا وسط الانترفال هذا ا بي راه وسط الانترفال دونك بي راه صغر من هنايا باردون 1 sur e. دونك هاد لا سيري هادي راه كتكونفيرجي. سيري د بيرترون عقلو عليها حتى الا ما كنتوش عارفينها قول ليه كونفيرج وصافي ودوز. هنايا ماجوريناها بواحد لو تيرم ديال لا سيري د بيرترون كي كونفيرج دونك هادي كونفيرج نورمالمون.
converge normalement sur tout intervalle AB, et par conséquent, هذه converge uniformément sur tout intervalle AB. Ou d'après le théorème de la dérivation, nous pouvons dire que la dérivée ديال هذه راه هي لا ديريفي ديال هذه. وهنا هي لا ديفيكولتي اللي كانت عندنا، هو بالنسبه لهاد لا سيري ديال بيرترون، خاصك تعقل عليها. الا ما عقلتيش عليها صعيب باش تبين لا كونفيرجونس. عقلوا على هاد لي كريتير هادو، راه كتكونفيرجي مين تيكون هاد ليكسبون الاس ديال الفا ديال ان خاص يكون سوبيريور ستريكت ا، ولا الا كان هذا ايكال ا خاص تكون بيتا سوبيريور ا. انايا واحد الرومارك، انايا راه تنبين بان المهم زربت شويه، انا تنبين لا ديريفابيليتي على الانترفال 0 1 sur e. دونك خاصني ناخذ سوا x appartient ل 0 1 sur e من تيكون x هنايا راه il existe a و بيتا a الفا و بيتا ولا a و بي. هاد a و بي اللي كنبينو لا كونفيرجونس يونيفورم ديالهم راه ديما ديال القانون ولا دونسيتي ديال كيو في ار، المهم ديما كاينين تيل كو x appartient à b. هنايا ندير سوا هاد x هذا اللي هنايا سوا x appartient 0 1 sur e. Donc il existe a ou b tel que x appartient à b. وهنايا في هاد x هذا من تيكون عند a b راه عندنا هاد لي كونديسيون كاملين، راه عندنا لا كونفيرجونس يونيفورم، دونك نقدر نديريفي.